بدلتنا اليوم مميزة، فيها حجر. اجت لعنا عروس من خارج اسطنبول، طلبتها مننا. طبعا قياس خاص، قياس البدلة كتير صغير. هيك طلبت الحجر بهالكثافة بهالتفاصيل هاي. هي حبت البدلة يكون موديلها قطع، بس نحن قلنا لها ما بتزبط البدلة كتير وزنة، لأني دانتيل كامل كلياتها دانتيل، فما بتحمل الوزن. اقترحنا عليها نحط لها شيالات هيك مشان الكتاف يشيلوا مع البدن. بدلة بقمة الروعة، وانتو كمان شوفوا احكموا عليها. شو تقيموها من 10؟ شوفوا الشاحط. هاي البدلة الحموات الكبارية اللي بيحبوا بيقولوا لك بدي بدلة تكون عم تغلي غلي بالعرس. هاي هي، هاي العروس إذا لبست هيك بدلة فعلا بتكون عروس. هاي البدلة بكل تفاصيلها. كتبوا لنا رأيكم تحت بالتعليقات، شو رأيكم بتصاميمنا.